تاكسي، كل يوم تشوف غريبة استرها يا ربي. اجري اجري تاكسي تاكسي، زارك جابك جبت بابك شوفها وين تراسي. اربط ceinture حمان خليني نعدي deuxième، اللي باش يصير عليك اليوم ولا في الاحلام. خرافة في كياس نعيشوها مع الناس، حتى كان تدخل في حيط ديما نقولوا لاباس. يو الباب تربق عليك ما عندكش منين تبوج، compteur مارك عليك وحسابك داخل في الروج. حل اذاعة واسمع ايش يقولوا في الاخبار، يا ولا هدرة تسربي فيها يا اعلام العار. الكاميرا تصور فيك منها جالب لا يا غافل، سيدي رمضان في التاكسي جونا كله حافل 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 حافل. في الكاميرا cachée سيدي رمضان حافل حافلي. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في التاكسي deux. ضيفتنا اليوم باش تكون المنشطة والممثلة ماهيش تورو. نبداو بالنسيب وصلت عمي بالحبيب. استدعينا مهال مونبليزير باش تشارك في casting وهمي، لكنها ما جاتش وحدها وجابت معاها ال maquilleur نتاعها. بعد ما كملوا خرجوا ماهيش تورو وصديقها باش يلقاو التاكسي قدامهم تستنى فيهم، وال bébé اللي راكب جنب السائق ما هو الا بداية المفاجآت. لا لا مسالش باش نعدي للدار فهم. السلام عليكم، انستك كبير. عسلامة. هاي هز ال bébé. بسم الله بسم الله عليك. أنا هزني ساعة، هي دورة كبيرة لا محالة، أما أبدأ ساعة هزني باب النار. ومن بعد؟ ومن بعد نهبطوا على القليل نهبطك أنت. لا لا normal. اي شنو اللي normal في ثنيتي؟ ومن بعد طلعني للكراب. كنت عليه شهرين كامل، يعني يمكن انا عندي 15 jours في وسط شهر. اهلا بكم مستمعينا الكرام في هذا العرض الاخباري. وزارة الداخلية تعلن في بلاغ لها عن خطف رضيع صباح اليوم من أمام مستشفى الأطفال بباب سعدون على متن سيارة تاكسي من نوع بولو 7 ورقمها 2226، ورجاء من كل مواطن يلحظ شخصا بهذه الأوصاف، رجل في العقد الرابع من عمره، متوسط القامة، أسمر البشرة، خفيف الشعر، له وشم في رقبته ويده اليمنى، فرجاء الإبلاغ عنه فورا على رقم شرطة النجدة 197 أو أقرب مركز أمن. قوات الحرس الوطني بالكاف تتمكن من إيقاف 30 عنصرا من المفتش عنهم في قضايا مختلفة، وقد أفاد به مصدر أمني من فرقة تدخل الحرس الوطني بالكاف. المعطلون عن العمل بمعتمدية المكناس في ولاية سيدي بوزيد ينظمون صباح اليوم. ما هي وصديقها تصدموا بالأخبار وتأكدوا من الأوصاف اللي السيد اللي يسوق بهم هو المجرم اللي حكاوا عليه في الراديو. هذاك علاش حاولوا باش يتلفوا الجرة ويحكيوا بين بعضهم بالإشارات. خلينا نكلموا مدام ليه فهمت نقولوا لها. يا اختي ولدها معك. نبطوا خويا لهنا احنا. ميرسي. يزي يزي لهنا ما تزيدش تدور. مسؤول في وزارة الخارجية الأمريكية يعلن عن إقرار اليوم بين وزير هبطنا عايش خويا، هبطنا عايش خويا. قول شكون هذا؟ ولد اختي. بدك تعرف شكون؟ حل حل لما حل لنا ال bébé فرحك. دير البطاقات. اي خذ كل شيء. ها حل الباب عايش خويا يفرحك. حل الباب راهو ما حبش يحل الباب. التاكسي كان فيها مخطوف واحد، توا ولاو ثلاثة. بعد الفاصل الفجعة باش تزيد تكبر وما هي باش تحاول كل الطرق تخرج من المأزق اللي لقات روحها فيه. وانت يا قيس نحي هيك ال volant من يدك، انا راجعين. الإذاعة اسمع ايش يقولوا في الأخبار، يا ولا قادرة تسربي فيها يا أعلام العار، الكاميرا تصور فيك منهجك البلا يا غافل سيدي. الإذاعة اسمع ايش يقولوا في الأخبار، يا ولا قادرة تسربي فيها يا أعلام العار، الكاميرا تصور فيك منهجك البلا يا غافل سيدي. قبل الفاصل خلينا مهاجتور وصديقها محصورين في التاكسي مع خاطف الرضيع الهارب البوليسية. توا بعد ما قعدوا راسهم راس المجرم ما قعد لهم كان باش يحاولوا يطمنوه ويربحوا ثقته فماش ما يسيبهم يهرب. عايش خويا هبطني فرحك وربي يعينك. شو دير على روحك؟ اي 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 ما ترانيش وجه. هبطني عايش خويا يفرحك. يا خسرني الحاكم ولدك سمعتني؟ باهي باهي مفيد هبطني. ça va هنا ça va كويس. ça va عايش خويا خلينا نقصوا من هنا. الحاكم دور هذيا. اي على روحك. اي هاي هبطني لهنا، ما فما حد شيء، ما فما حد شيء عايش خويا يفرحك. هاو لهنا قبل الكيوسك. ما نجمش نهبطك. تي فيسع mais رانا حاب. ورايا هما تو. ما همش وراك. تو نهبطك. والله لا هذيك ورايا. باه باه. دورة تاع الكيوسك اهبط direct على روحك. باه. كحلة انت لا ريت شيء ولا شفت شيء. لا يعجبك شيء، ما يعجبك شيء. هذا كلام. انا بيه قابل نقطع بيك لين نوصل الولد. فهمت. باش نمشي معاك برجله. باهي باهي خويا. تهنى ستار ربي وانت ربي معاك. انت مش في التلفزة؟ انا في التلفزة. ليه خويا؟ جابني التلفزة. مها نكرت في خدمتهم في carrière في التلفزة جملة واحدة، شكون يعرف؟ مالكش المجرم اللي خطفهم يطلع عنده مشكلة مع جماعة التلفزة. مش في التلفزة انت؟ شكون انت يا مدام؟ انا التلفزة يا وخيتي، شبيك شديتني في التلفزة ما صيبت. انا التلفزة يعجبكش؟ وعدك خاطر تشبهلك يا دريت التلفزة. على كوثر الباردي. جماعة برضو فيها. حتى كان جينا فرد شعر وفرد وجه. بالصح. حتى ما تمشيش تطلع في التلفزة دي بعديك يا ولدي والله ليه خطاني انت شبيك شديتني في التلفزة يا وخيي؟ ليه وجهك مش غريب، وجهك مش غريب. ان شاء الله نولي في التلفزة. ماكش في التلفزة، باهي OK. نسيتي راجلك يغني في يا ولدي راجل كوثر الباردي هذاك خطاني عايش خويا بربي. ça va خويا احنا خلينا نهبطوا ما فما حتى شيء تو. ها؟ الشجرة. بتبقى غادي وقص direct. اي. قص هكا. قص منين يظهر لك. صديق مهاجتورو في عوض يطمنها طلع هو بيدو خواف اكثر منها. باهي. يا ودي اختي ولدها، هاي اختي ولدها هي مزروبه هذاك الواش راهو. هات ونتفق على اليسار مش على اليمين. ها؟ لو كلمتك قلت لك اعمل له ولدي تعمل هذا. انا قلت له هي. هي قلت له هي. ما باهي صحيتك. هبطني قال لي هز ولدك وامشي. قال لي الولاد فيسع فيسع. ممكن باش نبدا مع اخر كلمة سمعناها واخر مداخله سمعناها في لا خلينا مع البوليسيه. شكون؟ عسلامة. شطوره امك. سلام. ساعتكم ساعتكم. لا نسمع ونقول. عسلامة. سايب لهنا نقول له، سايب لهنا، سايب لي الولايد. زعما قلت فرحت باش راجع الولايد لامه. ولد شكون تخدموا بيه؟ ولدك صعب شوية، كنت عندك كبده. الولايد يقول لي باش نهبطوا في الدار. بسم الله على ولدي، بسم الله على ولدي، انت عندك كبده. عندك المصارن يعطيك كيه. موعدنا غدوة في التاكسي 2، والمرة هذه مع مريم بن حسين. الإذاعة اسمع ايش يقولوا في الأخبار، يا ولا أدرى سربي فيها يا أعلام العار، الكاميرا تصور فيك منهجك البلا يا غافل سيدي.